صباح الخير يا جماعة، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم الصبح الساعة 10 هلا عم نتمشى أنا وغفورة هون بالحديقة. تعي غفورة يا جماعة. غفران ما بتحب تبرك بالبيت كتير. سلمي غفورة. غفران طلعي. هاي شجرة التوت، غفران هنا. طلعي تعي تعي، روحي حوشي من هنيك، هذيك طلعي على طولك، هذيك هذيك. ايه ما شاء الله على هالشجرة ما أحلاها. حوشي طلعي فرة. ايه يا جماعة المنظر كتير هون حلو. فرانو طلعي، هزي هيك الشجرة بتجيلك هي توت، هديك هديك طلعي هاي. ايه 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 سوي ميكن طلعي. طلعي تعي يلا تعي. تعي غفران. يا جماعة بتمنى منكم تشتركوا بهالقناة وتحطوا لايك. يعني قناتنا هيك للولاد، صور الولاد هيك طلع على الحديقة. تعي يا جماعة الورد ما أحلى لونه. تعال. يلا يا جماعة ننهي الفيديو معكم. سلام.